السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في قناتي مع فيديو جديد ان شاء الله. بديت لكم بالغديوه ديالي، شاركتها مع البنات. هنايا كنت وجدت طاجين ديال السردين كويرات مع خضيره، فرشت ليه الخضرة البطاطا وخيزو، ومن الفوق درت ليه الفلفله في الاحمر والخضره، وحكيت عليه مطيشه، ودرت ليه هذا الحامض المصير. هذا الحامض صدق ليا رائع البنات، غير قادوه حتى نتوما، راه كنت شاركته معاكم في القناة وراه كيدوز عندي حتى اكثر من عام وزيادة وما كيخسر ما والو. صافي البنات، كنتمنى الطويجينه ديالي تعجبكم، واخا مازال ما درت ليها لا عطريه لا حتى حاجة. دابا غير قديتها وغادي نسد عليها ونخليها، ما غاديش نديرها طيب حيت عندي غرض غنمشي ان شاء الله نقضيه بالزربه وغادي نرجع. مشيت البنات بغيت ناخذ الخضيره في الطاجين، يعني ما ندير في الطاجين، لقيت في الغالب كلشي سالا، وقلت غنمشي نيت. اليوم كنصادف اليوم السوق اللي كيعمر حدايا، سوق الثلاث، وقلت غنمشي نتقدى. ايوا هذا الشيء اللي كاين، وقلت غادي نشارك معكم ان شاء الله هذا النهار كي غادي يدوز. الا وصلتي حتى لحد هنايا ما تنسايش تخلي ليا like زوين وتكملي المشاهدة ديال الفيديو، راه غادي يعجبك ان شاء الله. وضروري البنات نشارك معكم ال outfit ديالي قبل ما نخرج. هنايا البنات هاد العباية كنلبسها بزاف، غير يعني ديال التكرفيس، فيما غنمشي لشي حاجة السوق غنمشي نتقدى ولا شي حاجة كنلبسها هي، تبارك الله متيسعه. وكندير هاد ال bonnet حتى هو كيشد ليا الزيف، وهاد الفولار ضروري من ديدرات صافي. وهذا بسطامي، هذا اللي كنهز حتى هو راه كيبان لكم مشنتف، هو اللي كنهز حتى هو راه مرزاق عزيز عليا، ضروري التقاشر باش ما يبانوش رجليا. وكندير انا هاد écran ديال ماجيكلير واعرة، ضروري ما تضربوش مع هاد الشمس راه بزاف كتحرق. صافي هنايا خرجت شاركت معكم هنايا البديه ديال السوق. الله الله، هانتوما البنات جبتكم عند الحواله اللي ما شراتش، ها جي تفرجي لاله باش تشوفي تبارك الله الاثمنه. هذا البنات كيقولوا فيهم 72 الف ريال، ولكن راه واعرين كبار تبارك الله، ولكن كيبانوا لك غير فيهم غير كثرة الصوفه. صراحة ما حنا مازال ما شرينا، انا غير كنشوف هاد البرقي هذا كيقولوا فيه 56، هادو 56. انا غير شفت وصورت باش نوريكم ونشارك معكم الاثمنه. صراحة السوق باقي ما فيش، باقي الدنيا خاوية، والغلا الغلا الغلا غلا، وكي كيقولوا ما كاينش الجران، كاين غير التسوال والتلماس. صافي البنات، المهم درت دويره، كان راجلي غيمشي اليوم، فاش شاف هذا الشيء وشاف زعما سميتو، قلت ليه بلا تمشي خلي مازال واحد سيمانه عاد سير. ايوا غير الله يعاون الدرويش، اما راه زعما شي اثمنه راه خيالية. وحتى زعما حتى الا عطيتي الفلوس خاصك تعرفي فاش عطيهم، راه ما كاينش. راه كيبان لك هادو اللي كنصور لكم هما ال top في داك الشيء، كيبان لك داك الشيء مسكين بحال المش، وكيقول لك 2000 درهم 2500. اي والله يصاوب البنات. صافي هنايا درت شوية في الرحبه، ما نقولش لكم عامرة بالعيالات، ما كنتش زعما، ولكن عامرة بالعيالات. جبت طويره درت شفت. صافي هنايا كنت كنسولو شحال، ما عرفتش صراحة شحال قال لي في هادو. ايوا انا ما شريتش الحاوليه البنات، شريت غير الفليلسات ديال 2 دراهم. صراحة شفتهم عجبوني وجبتهم لولدي، قلت زعما يتوانس معاهم وسميتو، ولكن لا هو باقي صغير ما عارفش، كيبغي يهزهم كيبغي يضربهم. صافي عليتهم دابا. صافي جبت لهم حتى هما ال démarrage ديالهم، جبت لهم النجاره. هنا مازال ما خرجت، كنت درت لهم غير شي حوايج وداك الشيء باش يسخنوا، جبت لهم النجاره ديالهم. الا صدقوا لي راه غادي نشاركهم معكم، ما صدقوش راه الله يعاونهم. صافي هذه البنات العشية وصلات، ولدي قال لي خرجيني يا ماما، وما بغيتش نخسر ليه خاطرو، وكذلك النهار راه طويل، قلت بلاتي والله تنخرجوا. شوفوا الجو البنات، عرفتي غائم تبارك الله، واحد الجو زوين. ديتو لهاد الساحة فيها السوق، فيها الالعاب، فيها كلشي. صافي ديتو غير لهنايا لعب، دخلتو لهاد ال parc لعب شوية مع الدراري، شبعت نقاز. صافي وانا كنت جالسة هنايا شاده القليه وجالسه هكذا. داز البنات نهاري، دخلت للسوق تقديت شي تخربيق خصني للدار، ما شاركتوش معاكم، مع جيت استفدت كلشي نسيت وجيت عيانه مدقدقه. صافي هذا الليل البنات ما شريت حتى حاجة لراسي، ولدي كيعيط ليا مديرونجيني. جيت للدار لقيت زماني الله يخليه ليا جاب ليا هاد ال sous-vêtement، صراحة زوينة البنات، رطيطبه، واخا هي قديمة الشكل ديالها قديم، ولكن واحد الرطوبيه فيها، حيت صراحة انا ما بقيتش كنشوف الديكور، وليت كنشوف الحاجة اللي غادي نرتاح فيها. صافي عجباتني، الله يخليه ليا والله يخلي ليه صحيحته ويخليه لوليداتو يا ربي امين. وال débardeur ديالها حمقني، حيت ماشي خيط، débardeur ديالها هكا واسع، وحتى الشورت بحال pantacourt فايت الركبة، فهمتوا؟ زوين. ايوا هذا ما كان ومتيسع، ودابا الصيف زوين، داك اللي كيشرب العرق ماشي هذاك النيلو ولا الثوب ديالو راه قطن 100%. ايوا هذا الشيء اللي كاين البنات. وكذلك خدا لي راجلي واحد الكسوة، هنايا كنوريكم كنصور لكم فوق الناموسيه ديال ولدي، ما لقيت فين نصور وال support تهرست ليا، ما مرتاحاش في التصوير. ها هي البنات الكسوة اللي شرا ليا راجلي، كان شرا ليا فيها ثلاثة ديال ال pièces، كنت شاركت معكم واحد جوجات شراهم ليا في عيد ميلادي، من بعد خدا ليا واحدة اخرى ما شاركتهاش معكم، لبستها نيشان. ودابا شرا ليا هذه، غير هذه مبدله عليهم شوية، عندها الدونتيل في اليدين، الاخرين ما عندهمش، وهذه طويلة وحتى الثوب ديالها راه ماشي بحال الاخرين. ايوا الله يخليه ليا يا ربي والله يحفظو يا ربي. كي قلت لكم ما كينسانيش، واخا انا ما كنفكرش في راسي بزاف، ولكن هو دائما كيفكر فيا. ايوا الحمد لله. صافي البنات هكا داير هذا الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم. ولدي كيدق عرفتي برزطني هاني. وكنتمنى البنات تخليو ليا التعاليق ديالكم الزوينة وتحفزوني نحط لكم الجديد، حيت صراحة تحطمت، ما كاينش يعني ما كاينش، كاين العطاء بدون اخذ، وهذا الشيء كيحطم. كنتمنى هذا الفيديو تعجبكم.